الرحمن الرحيم. تطبيق سناب شات تطبيق مش جديد، بس في نفس الوقت طلب عالي جدا، وفي البحث عليه طلب عالي جدا. وتعالوا نشوف احنا بنسجل فيه ازاي وبنشتغل فيه ازاي. اول حاجه، لو ما عندناش حساب بنعمل حساب، تمام. اما لو كان عندنا حساب بنعمل تسجيل دخول وبندخل. هنعمل نشأ حساب هنا. بيقول لي ايه؟ بيقول لي مديني اسم قناتي القديم العادي. انا هبدا اعمل ايه دلوقتي؟ هبدا الغي القناه ده واكتب بقى اسم قناتي وارجعكم. تاني حاجة ابدأ اعملها، كتبت اسم القناة عندي، تمام. بيقول لي سجل هنا البيانات ديت وارجع لك تاني. كتب لي هنا اسم المستخدم، حلو كلام، وكدته التاريخ الميلاد، اديته البيانات اللي عايزها. وقال لي اعمل متابعة عشان يبدأ يدخل بقى على البرنامج. عايز كلمة مرور، هنكتب كلمة المرور وهنرجع نرجع تاني. هنا عملت له تعيين كلمة المرور، حلو كلام. طب بيقول لي ما تقلش عن 8 حروف، وبدأ هنا يسجل معايا البرنامج. هيفتح دلوقتي البرنامج ان شاء الله، خلاص ياخد بقيه بياناته وياخد رقم الهاتف عشان يبعت لي رساله ويتاكد ان هو ده الحساب ده تبعنا. هدخل رقم الهاتف وارجع لكم. تمام، بعت هو دلوقتي رمز، تمام، وبدا اسجل من نفسه. هو بيقول لي اعمل متابعه عشان تبدا تدخل ايه على الصفحه. هنبدا ندخل بقى على اول صفحه عشان نبدا نشتغل ونبدا الجزء الثاني من الشغل بتاعنا دلوقتي. بيقول لي اسمح لتطبيق سناب شات هنا بالوصول الى الكاميرا والتخزين المحلي والتصوير والكلام ده كله. انا هقول له هسمح بكده تشغيل. تسمح، تمام، هقول له تمام سماح. برضه هنا هطلب منه السماح، الكلام ده كله تمام كده. هيبدا يدينا اول صورة عشان استخدم بقى الفلاتر، وهنبدا الجزء الاول من الشغل بتاعنا. الجزء الاول من الشغل بتاعنا، اول حاجه فوق خالص هنشتغل في الابليكيشن ومدينا امكانيات هنستخدمها. اول حاجه بنقدر نقلب الكاميرا من فوق خالص. اول واحده قلبنا الكاميرا هنا على الكاميرا الخلفيه او الكاميرا الاماميه، تمام. اول واحده فوق خالص زي ما احنا شفنا، حلو اهو. انا مبين حتى بصباعي اهو عشان تكونوا شايفين. تاني حاجه اللي تحتها اللي فيها علامه الاكس دي، احنا بنعلي عليها الفلاش او بنقلل الفلاش، بنخليه يلو او جرين او وايت اللي احنا عايزينه. حلو كلام. دي برضو امكانيات بتكون موجوده، لو دوسنا عليها تانية هتختفي. عايزين نعمل اضافه صوت. اضافه صوت بندوس عليها برضو اهو. اضافه الصوت دي اهي بندوس عليها هنا، تمام. تالت واحده اضافه الصوت دي بتبقى تحت خالص اهي. موجوده فين؟ اهي موجوده عندي هنا في الدعم. تمام. طيب بندوس عليها مره تانية اللي هي تالت واحده. عايزين ميوزك. رابع واحده بندوس هنا علامه الميوزك هنا، بيدينا اللاف هوب الهيب هوب ولا ايه الحاجات اللي هي مديانا دي. اي حاجه انت عايزها في الميوزك وممكن نسمعها الاول، لان انت ممكن قبل ما تنزلها تسمعها. حلو كلام. زي دي اهي، ممكن ندوس على العلامه دي بيبدا يقول لك مثلا عايز تسمع ايه والكلام ده كله. لكن احنا هنا مش هنسمع حاجه، وهنقفل كده وانت تسمع براحتك وتسجل براحتك وتضيف اللي انت عايزه. الحاجه الرابعه عندي هنا الوضع دي، تمام. ده هنا لو عندك وضع ليلي عشان لو يعمل لك اضاءه او كده ممكن تضيفه او تخليه اللي انت عايزه، تمام. بعد كده مديك هنا سهم. السهم ده بتنزل منه في سناب متعدد، في العداد للمربعات اللي انت عايزه. بتضيف على المربعات هنا، بتدوس عليها مره تانية. اي حاجه بتدوس عليها مرتين بتتلغي، مره تشتغل ومره تتلغي. حلو كلام. طيب نكمل نزول تحت خالص. هنا تحت خالص هنعمل ايه؟ هنلاقي هنا علامه ايموشن كده جنب الدايره البيضاء، تمام. قبل ما ندوس على الايموشن نشوف الدايره البيضاء. لو دوسنا عليها ايه اللي هيحصل؟ هيصورني، هياخد صوره مني. خد صورة، قال لي الصورة دي انت عايز ترسلها لمين؟ توديها لقصتك على الشمال ولا حفظ ولا تعملها ارسال؟ اللي انت عايزه. طب قبل ما ترسلها انت عايز تكتب عليها حاجة او تعمل لها اضافة لون او اي حاجة، اضاءة او اي حاجة، او عايز تكتب حاجة معينة مثلا، تكتب اي حاجة عين لام اي ابجد هاوس اي حاجة انت عارف. هقول لا انا مش شاكر، مش عايز اكتب حاجة ومش عايز اعمل حاجة خالص. حلو كلام. عايز سلسلة، عايز تعملها حفظ، اللي انت عايزه. انا مش هعمل حاجة، اقول لا انا مش عايز احفظ الكلام ده كله. طيب في قلناها برضو هي اللي هي علامة الدايرة بنفس الطريقة، في جنبها ايموشن، شخص وش بيضحك كده أهو، هندوس عليه كده الشخص ده هيديني هنا اشكال. دي اول شكل بدوني، تمام. نيجي على اشكال تانية كتير جدا مثلا عنده اهو. تعال مثلا شكل زي ده اهو او ده او اي شكل مثلا. هو بيطبق عليه الشكل ده، الشخص اللي هو معاه بيطبق عليه الشخص دوت. حلو كلام. طيب انا عايز ما يعني احفظ الكلام ده كله، بدوس برضه دوسه مطوله يحفظ لي عليها، يحفظ لي برضه الصوره دي. عايز تعمل فيها اي شكل، عايز ارسال قصه اللي انت عايزه، برضه اقول له لا انا مش عايز حاجه زي كده وخلاص على كده. طيب انا هدوس بعد كده
في ايه تاني عندي؟ في عندي تحت خالص مسح ضوئي، وفي هنا عندي انشاء، بدوس هنا على المسح الضوئي ده. تمام. ليه المسح الضوئي ده؟ عشان يقول لي عايز تعمل مسح ضوئي، يعني بيعملها مش عارف على الحيوانات، بس انا مش عارف بيستفيد منها ايه. حلو كلام. في بعد كده قصص دي عارفينها اتكلمنا عليها قبل كده وفي كل حاجه. تمام. بقصص اضافيه انت بتدخلها عندك انت. تمام. وعندك هنا منصه اضواء، قلنا المسح الضوئي اتكلمنا عليه. بعد كده رابع حاجه الدردشه، لو عايز تعمل دردشه مع اي حد مثلا، زي اول واحد دي انا بقول له مثلا السلام عليكم هو دلوقتي، هو يبدا يرد عليا والكلام ده كله. تمام. طيب عايزين ايه كمان؟ عايزين مثلا اخر حاجه اللي هي الماب، الخريطه. ده اخر حاجه تحت، يعني قبل ما نطلع فوق نكمل كلامنا. هنا الماب دي بتخليك هنا، بتبين لك هنا كل حاجه موجوده من الاشخاص بتوعك. يعني انت عندك هنا اصدقاء، الاصدقاء دول موجودين فين؟ في موجودين هنا مش عارف في ميانمار ولا الهند ولا بلاد كتيره جدا. بتبدا تكبر تعمل اللي انت عايزه، دي حاجه ترجع لك انت. حلو. طيب فوق بقى خالص على اليمين في علامة زائد وشخص، اللي هو ده اهو، ندوس عليها كده. تمام. إضافة أصدقاء، عايز أضيف أعمل أكتب إضافة هنا، أدوس عليها يضيف لي الصديق ده في السناب شات. طب أنا مش عايز أو أعمل بحث، هدوس هنا في البحث. أنا مش عايز أعمل بحث طبعا، لأن أنا عارف من أصحابي مين ومش عايز إيه أعمل عملية البحث دي. طب آخر حاجة هنبص عليها فوق هنا، اللي هي الشخص اللي لونه أحمر ده أهو، العلامة الحمراء دي ندوس عليها، هيديني حاجة اسمها بيتموجي، وهيديني قصتي والكلام ده كله. هنشوف بيتموجي أول حاجة، اللي هو إن أنا بدخل عليها بيقول لي إيه، عايز شخص مثلا ولد او بنت، عايز مثلا ايه تغير من شكله، عايز تعمل ايموشن معين. الايموشن ده بنعمل فيه ايه؟ اهو الشخص ده هعمل له درجه بشره معينه، اركب له شنب، بلبسه بدله، هعمل لابس لبس معين اهو، مثلا اغير من شكله هنا، او مثلا ايه اركب له مثلا هنا ايموجي مثلا، او شنب هنا مثلا. تمام. ممكن كمان اي حاجه اعملها، البسه بنطلون احمر اسود اخضر اللي انا عايزه، اعمل شكل، اعمل شخص ليه شكل معين، او البس بنطلون مش عاجبني اللون بدخل لون هنا. فوق في حفظ، لو عايز اعمل حفظ احفظ، لكن انا مش هعمل حفظ، وادوس هنا على السهم خروج او الاكس اللي فوق. هيقول لي عايز تعمل عمليه خروج، هقول له ايوه عايز اعمل عمليه خروج. هيقول لي طيب انت عايز تضيف حاجه لقصتك؟ في حاجه اسمها قصتي وقصتنا. قصتي دي للناس اللي عندي الاصدقاء، قصتنا العامه. طيب ولا عايز تعمل اي حاجه؟ طب ولا عايز هنا الخريطه اللي هي السناب؟ الخريطه السناب دي اللي احنا اتكلمنا من شويه برضو، دي بتعمل الخريطه دي انك انت بتشوف زمايلك واصدقائك موجودين فين اماكنهم، بتبدا بقى هنا تحدد والكلام ده. موجوده تحت خالص، او موجوده تحت في تحت البيت موجي على طول. تمام كده. او تحت البيت موجي على طول. حاجه في بس حاجه كان جنب الدايره البيضاء هنا، اللي هي الكتابين دول، ده في حاجه اسمها الذكريات. انت بتحفظ اي حاجه موجوده هنا. انا عملت كام صوره اللي هي موجوده هنا دي، اللي هي دي عشان لو عايز تحفظ اي حاجه فيها. انا خلصت السناب شات وقلت معظم الحاجات اللي فيه ما عدا الاعدادات، لان الاعدادات دي حاجه سهله يعني. اللي عايز اي حاجه يسال اي حاجه ممكن يكتب لي في التعليقات. وانا عجبكم الفيديو ما تنسوش في اللايك والشير، وشكرا لكم وربنا يوفقكم.